السلام عليكم. النهاردة آخر درس عن الحروف المتحركة المزدوجة وطريقة نطقها في الكلمة. حرف ال E أو ال I في اللغة الإنجليزية لو إجا مش أسنتوادا أو مش عليه أسنتو وبعده إجا حرف متحرك في الكلمة هيبقى ليها طريقتين نطق مش طريقة نطق واحدة. لا إما هننطق المجموعة الحرفية المزدوجة في نفس الجزء من الكلمة أو يتم فصلهم لحرفين متحركين وننطق كل حرف في جزء مختلف عن الآخر. مثال عندنا كلمة أجازة بمعنى férias, férias, زي ما انت شايف في طريقتين نطق لكلمة أجازة، ممكن بمعنى férias férias أو férias. férias زي ما انت شايف المجموعة الحرفية المتحركة مع بعض بدون فصل، أو férias اللي احنا فصلنا المجموعة المتحركة لحرفين، حرف الإي في جزء لوحده وحرف الآ في جزء مختلف. يبقى الكلمة دي ليها طريقتين نطق. في البرازيل هنا بينطقوا طريقة نطق واحدة بس هي férias بمعنى أجازة. férias, férias, حرف الأو، أما يجي حرف الأو مع حرف الإي دايما بيتم نطقهم في الكلمة كجزء واحد بدون تقسيمها. مثال عندنا كلمة مسكين أو غلبان بمعنى coitado, coitado, زي ما انت شايف في كلمة كويتادو المجموعة الحرفية ال O وال E مع بعض في جزء واحد من الكلمة بدون فصلهم. كويتادو كويتادو. أما يجي حرف ال E أسنتوادا عليه أسنتو مع حرف ال O، فالمجموعة الحرفية دي بيتم فصلها على جزئين ويتم نطق كل حرف في جزء مختلف من الكلمة. ودايما بيتم نطق حرف ال E كحرف كامل تونيكا. مثال عندنا كلمة أنانية بمعنى egoísmo, egoísmo, زي ما انت شايف في كلمة إيجويزمو تم فصل المجموعة الحرفية لجزئين، حرف الأو مع جزء وحرف الإي مع جزء تاني. إيجويزمو إيجويزمو. وزي ما انت شايف ان حرف الإي هنا بينطق حرف كامل إيجويزمو أكنها مد ياء. egoísmo, egoísmo, بمعنى أنانية. أما يجي حرف ال O أسنتوادا مع حرف ال E بيتم نطق المجموعة حرفية مع بعض في جزء واحد في الكلمة بدون تقسيمها. مثال عندنا كلمة مصابيح أمامية أو فنارات بمعنى faróis, faróis, زي ما انت شايف في كلمة فارويس تم نطق المجموعة الحرفية ال O وال E مع بعض بدون فصلهم. faróis, faróis, أما يجي حرف ال O مع حرف ال U فدايما بيتم نطقهم في الكلمة كجزء واحد بدون تقسيمها. مثال عندنا كلمة مجنون بمعنى louco, louco,
زي ما انت شايف في كلمة لوكو، المجموعة الحرفية ال A وال U مع بعض في السيلابا لوحدهم أو في جزء لوحده في الكلمة بدون فصلهم. لوكو. في طريقة نطق تانية للكلمة ديت، اسمعها وكررها. louco, louco, أما يجي حرف ال U أسنتوادا مع حرف ال O في المجموعة الحرفية دي يتم نطق حرف ال U أو الحرف الأسنتوادا كجزء منفصل عن الكلمة، ودايما بيتم نطقه كحرف كامل وبيبقى في جزء منفصل لوحده أو في سيلابا لوحده. مثال عندنا هو نوع من الشجر موجود في أفريقيا الوسطى بمعنى oco, oco, زي ما انت شايف في كلمة oco, تم فصل المجموعة الحرفية لجزئين وتم نطق حرف الأو أسنتوادا تونيكا في جزء لوحده أو أوكو. بعد كده عندنا حرف الأو. أما يجي حرف الأو مع حرف تاني متحرك، بس حرف الأو مش أسنتوادا أو مش عليه أسنتو، فبيبقى عندنا طريقتين نطق للكلمة نفس الشيء زي حرف الإي. ممكن ننطق المجموعة الحرفية في جزء لوحده في نفس الجزء من الكلمة، أو ممكن يتم فصلهم ونطق كل حرف في جزء مختلف عن الآخر. مثال عندنا كلمة رقيق أو ضعيف بمعنى tenue, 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 tenue. زي ما انت شايف هنا ليه طريقتين نطق مختلفة الكلمة دي. ممكن تقولها Tenue, tenue, وممكن تقولها tenue, tenue. في أول كلمة. هنا المجموعة الحرفية الأو والآ مع بعض في الكلمة بدون فصلهم تنوي. وتاني كلمة المجموعة الحرفية الأو والآ تم فصلهم ونطق كل حرف على حدة تنوي. انت ممكن تختار الكلمة اللي انت عايزها، ممكن تقولها Tenue, أو ممكن تقولها tenue. لو عايز تتعلم أكتر اشترك في الكورس بتاعنا اتكلم برتغالي دلوقتي، وهتتعلم اللغة البرتغالية حتى الاحتراف. عشان تشترك كورس هتلاقيه ظهر قدامك على الشاشة في نهاية الفيديو، أو هتلاقي اللينك في أسفل الفيديو. ما تنساش تشترك في القناة وتشير الفيديو عشان غيرك يستفيد. مع السلامة.